كيما قلنا هنا غادي يجي شي واحد يقول لي هاد بي بريم علاش عطينا لانديس ان دو ديال ليغ وهي راه كاينه في لو. غادي نقول ليه هو انه بالنسبه لهاد الا خديتي اول حاجه نتفقوا عليها وانه لا عطيتي لهاد لو كوتي اوبجي فين كاين فلو عطيتي ان لوطر حاجه عطيتي لوطر ميليو حيت عندك ان ديوبتر كي سيبار دو ميليو ديفيرون ان دو. ثاني هادي اول حاجه. ثاني حاجه هاد بالنسبه لهاد ليماج هادي تنعطيوها لانديس ديال هذاك شكون اللي تيشوفها هو لوازو. دونك لوازو فين كاين؟ لوازو كاين في لانديس ان 1 لانديس ان 2 اللي هو ليغ وهذا لانديس ان 1. دونك ليماج تنعطيوها بالنسبه اللي تعطيوها لانديس ديال داك البيرسون ولا لا بيرسون ولا ديك لا شوز اللي تتشوفها فين كاين. جوست لي برولونجمون اللي تعطيونا هاد ليماج كي فيرتويال. Alors, d'après deuxième loi de Snell-Descartes, je mets n1 sinus i1 égale n2 sinus i2. حنا كنعرفوا ان لانديس دو ميليو ديال ليغ ديال لو كبر من لانديس دو ميليو ديال ليغ. لانديس دو ميليو ديال لو اللي هو جينيرالمون تيكون 1.3 1.3333. هو لو ميم نومبر اللي طاح اليوم ديال ليكا ديال الفيروس كورونا. بالنسبه كبر ان 2 ان 2 هو لانديس دو ليغ اللي هو 1 تعطيو 1. الوغ الا قلنا الان الا كانت ان 1 كبر من ان 2 واش لا نورمال كنحطوها في البلاصه اللي بغينا. ودابا ما هضرينش حنا على لا نورمال مازال يلا غادي نهضروا على لا نورمال. لا نورمال هضرنا عليه قبل كنهضروا دابا على لا نورمال. الوغ عندنا ان 1 كبر من ان 2 حيت لانديس هو لانديس دو لو دونك اوتوماتيكمون غتكون اي 2 كبر من اي 1. Alors l'image B' est construite sur des prolongements. تكون عندنا l'image إلا شفنا هنا أنها غتصاوب لنا على دي prolongements بحال عندنا هنا الباص صاوب لنا sur des prolongements. C'est bon دابا مزيان مشات هادي. Alors قلنا l'image B' كيف ما عندنا هنا le poisson est construite sur des prolongements de juste des prolongements. Donc c'est une image غتكون عندنا هاد l'image virtuelle. Alors pour la détermination حنا شنو خصنا نعرفو فين كاين لو poisson فين كاينه l'image de poisson B'. Donc عندنا جوج ديال لي ديتيرميناسيون عندنا ديتيرميناسيون جيوميتريك وواحده الجبريك. ديتيرميناسيون جيوميتريك par quoi par la construction géométrique. هنا شنو عندنا هذا هو لو ديوبتر بلون ديالنا هذا هو لو ديوبتر بلون ديالنا دي بي هذا هو لو ديوبتر بلون. هذا لاكس اوبتيك علاش نحطو لاكس اوبتيك حيت هو اللي فين غادي يكون فيه لوبجي اللي هو بي وليماج ديالو بي بريم اللي غادي نلقاوها. هذه هي لا نورمال ام اللي alors قلنا ان par la construction géométrique ou bien par la détermination géométrique لقينا ان B' قريبه بالنسبه لو ديوبتر بلون par rapport à B. هادشي غادي نمشيو دابا نشوفو une détermination algébrique par calcul غنخدمو فيها الفورمول كونجوغاسيون وغادي نشوفو واش غادي نلقاو هاد الميم انديكاتور اللي عندنا هنا باش نقولوا هادشي عندنا صحيح. alors هي option alors détermination algébrique إلا زدنا فورمول كونجوغاسيون ديال الديوبتر سفيريك فورمول كونجوغاسيون ديال الديوبتر بلون هذيك اللي هضرنا عليها. قلنا عندنا بالنسبه للديوبتر سفيريك عندنا ان 1 سور اس بي موان ان 2 سور اس بي بريم ايكال ان 1 موان ان 2 سور اس سي. لان هاد اس سي هو الغايه وغنعطيو لانفيني باش هاد الكروندور كامل ديالنا يمشي لزيرو غتبقى لنا ان 1 سور اس بي ايكال ان 2 سور اس بي بريم اللي هي الفورمول كونجوغاسيون ديال الديوبتر بلون. وغادي نقدروا نحسبوا اس بي بريم حيت حنا باغيين لا بوزيسيون ديال ليماج ديال البواسون كيف ما عندنا في الكاسيون الاولى.
دونك خصنا نحسبوا اس بي بريم بما ان ان 2 بما ان اتفقنا ان ان 2 هو الانديس دو ليغ عطيناه تقريبا ان 2 كتساوي 1 دونك كتبقى لنا اس بي بريم كتساوي اس بي سور ان. شنو هي اس بي؟ اس بي من خلال التمرين عطينا هي البروفوندور بوتي بي. الوغ دابا نشوف واحد الفيريفيكاسيون ديال هاد لاستيس اللي قلنا ديال هاد الانديكاتور اللي خصنا نلقاو باش نكونوا كلشي عندنا صحيح. الوغ عندنا لا ديستونس اس بي بريم كنشوفوا انها بلو بوتيت كو لا ديستونس اس بي. علاش؟ حيت اس بي بريم كتساوي لنا واحد الكروندور واحد لا ديستونس اس بي مقسومه على واحد لانديس دو ميليو. دونك اوتوماتيكمون اس بي لا ديستونس اس بي غتكون كبر لينا من لا ديستونس اس بي بريم. الا كانت اس بي كبر من لا ديستونس اس بي بريم اوتوماتيكمون غادي تكون عندنا بي بعيده بارابور او ديوبتر و بي بريم غتكون هي اللي قريبه بالنسبه لو ديوبتر. دونك حنا لقينا لو ميم انديكاتور ديالنا دونك كلشي عندنا صح. دونك الا كانوا عاطينا هنا لي زانديس ديال هاد ديال الو واخا حنا عارفين هنا في التمرين ما عطيناش لنا دونك ما نديرش كالكول كون عطينا اس بي هاد البروفوندور شحال تيساوي كنا نحسبوا لهم هاد فين تيشوف اس بي بريم فين تيشوف. الوغ دابا نمشيو للدوزيام كيسيون كتقول لك او لو بواسون فوا-تيل لوازو. الوغ علاش خاصنا نقلبوا في هاد المره؟ هنا خاصنا نقلبوا او لو بواسون فوا-تيل لوازو. هنا خاصنا نقلبوا على la position de l'image de l'oiseau. On doit chercher la position de l'image de l'œil de pêcheur ou bien de poisson. On a fait le cas de il y a des poissons, il y a des pêcheurs. Non, oiseau, il y a des pêcheurs. Les IA au prime. Donc, on a un schéma de correspondance, on a l'objet ou l'œil O, l'image est au prime, O, كنعرفوا ان O فين كاينه في الانديس ميليو ان 2 كاينه في الانديس ميليو ان 2 وهي لوبجي. دونك انا نحطو او بريم اوتوماتيكمون في الانديس ميليو ان 1 اللي هي ليماج. هنا كتحط ليليمون اوبتيك ديالك مثلا كان عندك ديوبتر سفيري كدير دو بي ان 2 كتعطي لي زانديس ميليو ديالو. الا كان ميغوار بلون كجيست كتكتب ان بي ما كديرش لي زانديس ميليو. علاش؟ حيت عندها انديس ميليو واحد اللي جينيرالمون كيكون هو ليغ كيتسمى واحد. دونك بلا ما تحط داكشي تحط ان بي نيشان. الوغ عندنا هنا ان 1 كبر من ان 2 حيت ان 1 هو ديال لو ان 2 ديال ليغ. دونك اوتوماتيكمون اي 2 ثاني غتكون كبر من اي 1. الوغ نمشيو باغ كونستركسيون جيومتريك. شنو غادي نلقى؟ عندنا لو غايون انسيدون تيجي من لوي دو بواس ديال لوازو وغادي يمشي. هذا هو لو ديوبتر بلون. هذا هو لو ديوبتر بلون. لاكس اوبتيك هو هذا فين كاين لوبجي. دونك اي 2 غتكون هنا اي 2 كبر من هي اي 2 راه بلو غروند اي 2 بلو غروند كو اي 1. اي 2 قلنا بلو غروند كو اي 1 فين غادي يمشي vers بي لو بواسون بي. الوغ لو برولونجمون ديال لو غايون ريفراكتي هذا ريفراكتي لو ديوبتر بلون لو غايون البرولونجمون ديال لو غايون ريفراكتي غيعطيونا ليماج اللي هي او بريم. كنلاحظوا ان او بريم راه بعيده من لو ديوبتر بارابور que O. Donc O prime plus loin du dioptre que O. غادي نمشيو باغ ديتيرميناسيون الجبريك ونشوفوا واش غنلقاو لو ميم انديكاتور اللي هو هذا ونقولوا اننا الجواب عندنا صح. الوغ غنمشيو باغ فورميل كونجوغيزون ديال ديوبتر بلون. كنعرفوا ان هاد لو ديوبتر بلون عنده لو سومي هو اش. خدينا هاد المره هاد لو سومي هو اش. عافاك واش غادي دير اليوم سيستيم سونطري؟ جو سي با ما عرفتش. الا كملنا بكري نقدروا نديرو سيستيم سونطري. ديتيرميناسيون الجبريك فورميل كونجوغيزون ديال الديوبتر. قلنا ديال الديوبتر عندنا لو سومي هو اش. دونك لا فورميل كونجوغيزون هي n2 sur ho égale n1 sur ho'. حنا شنو باغي نحسبو في لا كيسيون؟ غنحسبو او لو بواسون فوا-تيل لوازو. غنحسبو لا بوزيسيون ديال ليماج ديال لوازو. دونك خصنا نمشيو نحسبو h o'. h هو لو سومي او بريم
هي ليماج ديال لوازو. دونك شنو جا تساوي لنا؟ بما ان ان دو كيساوي واحد تقريبا، هو لاغ تيساوي تقريبا واحد، دونك غنعطيه واحد. دونك اش او بريم غتعود تساوي لنا هي ان ان فوا اش او. حنا هكذا كون عندنا لي فالور كنا حسبناها. الوغ عندنا او، الوغ اش او اي اش او بريم سون لو ميم سين، هما عندهم ميم سين. علاش؟ حيت ان ان هو لانديس ميليو ديال دونك ما تكونش فيه واحد الموا. وكنلاحظوا ان اش او بريم كتساوي واحد العدد اللي هو لانديس فوا اش او، دونك غتكون عندنا اش او بريم كبر من اش او. الا كانت اش او بريم كبر من اش او دونك غتكون او بريم بلو لوان ولا كبر. هاد لا ديستونس هاد اش او بريم اللي هي هذه اللي عندنا راها لقيناها باغ كالكول كبر من اش او، وهذا الشيء عندنا اللي في كونستريكسيون جيومتريك. دونك هادشي عندنا صحيح. دونك حتى الانديكاتور هذا ديالنا صحيح. هكذا كنكونوا خدمنا التمرين ديالنا. وهاد لا ديستونس اش او هما اللي عطاوها لنا في التمرين، قالوا لنا بوتي اش هي هذه. Le petit h a une hauteur semi à une hauteur h. Alors j'espère qu'on est chez bien. طيب نمشيو للا face parallèle. C'est bon. C'est bon باين ياك مزيان حتى لدابا. وي سي بون. الوغ شنو هي ناخذ لا ديفينيسيون ديال لا فاس باراليل. يلاه حيت حنا كل مره كنبقاو نديرو لي ديفينيسيون، حيت ضروري خصك تشد لي ديفينيسيون. شنو هي لا فاس باراليل؟ لا فاس باراليل هي اسوسياسيون ديال جوج ديال لي ديوبتر بلون. اوسي لو بريزم هو واحد الاسوسياسيون جوج ديال لي ديوبتر بلون. اوسي لو بريزم غير هنا بالنسبه لا فاس باراليل هو اسوسياسيون ديال جوج ديال لي ديوبتر بلون باراليل. لو ديوبتر الاول هو هذا هو لو ديوبتر الاول، وهذا لو ديوبتر الثاني كونوا باراليل. بالنسبه للبريزم ما كيكونوش باراليل. الوغ غادي ناخذ عندنا هذا هو لوبجي، هو A1 هو لوبجي، غيعطينا بارابور على الديوبتر الاول غيعطينا واحد ليماج A2، غيعطينا هاد ليماج هادي A2 بارابور هاد لو ديوبتر لو بروميير ديوبتر. الوغ هاد لو دوزيام هاد ليماج انترميديير غادي تلعب لينا الدور ديال اوبجي بارابور بالنسبه لهاد الديوبتر الثاني اللي غيعطينا ليماج A1 بريم اللي هي هاد ليماج A1 بريم. الوغ سي بالنسبه عندنا هنا لو بروميير في الاول كانت ان اوبجي هو لو ميليو 1. عندنا هنا هذا هو لو ميليو 1، هذا ام نسميوه M1 ميليو 1، وهذا M2 نشرح لكم علاش، وهذا M3 لو ميليو 3. لو ميليو M1 عندنا لانديس دو ميليو N1 اللي هو واحد كيساوي واحد. N2 M2 عندنا ان ميليو كيلكونك اللي هو ديفيرون دو N1. حيت حنا كنعرفو باغ ديفينيسيون ان ديوبتر بلان هو واحد لا سيرفاس سيرفاس بلان كي سيبار دو ميليو ديفيرون. الوغ غيكون عنده N2 في الميليو 3 كنلاحظوا اننا رجعنا للميليو 1، دونك حتى هو غيكون عنده لانديس N3 كيساوي N1 كيساوي 1 لاخر. الوغ هادي هي لا كونستريكسيون بالنسبه لا فاس باراليل. هنا إلا خدينا مثلا هذا A لو غايون انسيدون إيسي دو A غادي يمشي ل A، وغادي نرسمو هذا هو النورمال N، هادي النورمال N بواحد لونغل دانسيدونس بارابور على نورمال اللي هي I، وغيتريفراكتا بواحد لونغل دو ريفراكسيون بارابور على هاد النورمال اللي كنسميوها R. و لو برولونجمون ديال الغايون ريفراكتي غيعطينا ليماج كيف ما شفنا قبل، غيعطينا ليماج. هاد ليماج هادي غتلعب لينا اوبجي، الدور ديال اوبجي بالنسبه للديوبتر الثاني، هاد لو ديوبتر الثاني باش غتعطينا واحد ليماج اللي هي ا بريم 1. و بور لا كونستريكسيون ديال هذا بالنسبه لا فاس باراليل تخدموا بدوزيام موديل ديال ديكارت كيقول لنا ان سينوس اي 1 ايكال ان دو سينوس اي 1.
هذا هو اللي تعطاكم كوم دوفوار واقيلا ياك. واش كوم دوفوار Non, non. ما عطاوكمش كوم دوفوار؟ لا ما فاس باراليل. Hmm, Non, non, non. اوكي سي بون. اللي ما عطاش شي كوم دوفوار تقدر تحطها لكم في ما خدمتوش هادي، ما خدمتوش هاد الديمونستراسيون مونطخي ا ان Ah, si, si, شفتوها. عطاتها لينا. سي وي وي راه عطاتها لينا. وي عطاتها لينا. راه عطاتها لينا. الو هادي راه تقدر تحط لكم، هادي تحطات في العام ديال 2016 2018 تحطات البروميير سيكسيون. قالت لهم اكزامبل عليه وقع 10 نقط. قالت لهم فيغ لا كونستركسيون جيومتريك دو A1 A1 prime ديال كونستركسيون جيومتريك ديال هادو et montrer que A1 A1 prime égale E. هذا راه ماشي l'exponentiel E l'épaisseur E facteur 1 moins 1 sur N2 E هو H هي هاد لا ديستونس اللي ما بين جوج ديال لي ديوبتر. الوغ هادشي اشنو غادي ناخدو حنا؟ هذه لا سوليسيون اللي عندكم في البي دي اف اللي تلاحقكم في الجروب. هاد لا سوليسيون الوغ غادي نمشيو ناخدو واحد اون اوتر سوليسيون كي بلو ديتاي، ولكن هنا في هاد البوزيسيون ديال اش غناخدو او 1 نسميوها او 1. هنا ك غناخدو او 2 نسميوها او 2. هنا او ليبيسور غنسميوه او 1 او 2. شي الاخر ما يختلفش. الوغ سي بون. السومي ديال الدبتر الاول سميناه او 1، السومي ديال الدبتر الثاني سميناه او 2. الا مشينا هنا لهاد الكوريكسيون بلو ديتايي غنلقاو ان ليبيسور كيساوي او 1 او 2 كيف ما قلنا. O1, O2, la distance entre les foyers, entre les sommets de la lame, ou bien les kits les foyers de la lame. Donc, on va faire une démonstration de la on va dire A1, A3, ou A1, on va dire A2, A1 prime, c'est A3. On va dire A1, A3, qui est l'épaisseur, عامل لواحد moins 1 sur N2. Alors, غنبداو ديما بالشيما de correspondance. هذه كنا تريتيناها، دابا تريتيناها بلا ما نعاود نكونطوها. الوغ غنحطو الفورمول كونجوغيزون بالنسبه للديوبتر الاول اللي هو N1 sur OA1 égale N2 sur OA2. هنا بالنسبه للفورمول كونجوغيزون ديال الديوبتر الثاني هي N2 sur O2A2، حيت قلنا ان A2 غتلعب لنا الدور ديال لوبجي بالنسبه للديوبتر الثاني، كتساوي N1 sur O2A3 اللي هي ليماج بالنسبه لهاد الديوبتر. شوف الوغ الا خدينا A2 خدينا هادي، خدينا هاد A2O1، هذا هنا 1 وهنا 1. إلا خدينا A2O1 شنو غتساوي لينا؟ غتساوي لنا هي A1 O2 فوا N2 sur N1. إلا درنا المقلوب ديال هادي والمقلوب ديال هادي غتعود عندنا N2 في التحت وغادي نطلعوها الفوق، غتعود عندنا N2 sur N1. إي A3 بالنسبة لهاد A3 O2 إلا خرجناها بوحدة غتعود عندنا هي A2 O2 فوا N1 sur N2. الوغ مزيان. دونك هنا ما بين هادو غادي نجيو ندخلو لا غولاسيون دو شارل، ليكواسيون دو شارل. إلا خدينا هادي A3 O2 ما بين A2 O2 غندخلو O1، غتعود عندنا A2 O1 بلوس O1 O2 فوا N1 sur N2 اللي هي هادي. كتساوي لنا اش غتساوي؟ غتساوي لنا إلا دخلنا هادو هنا غتساوي لنا هي A1 باردون عندنا A2 O1 اللي هي هادي اللي كتساوي لنا A1 فوا O2 فوا N2 sur N1 اللي هي هادي. ها هي هنا مكتوبة بلوس هاد لو تيرم هذا كلشي فوا N1 sur N2. دونك غادي نرجعو هنا
الا ضربنا في هاد دخلنا هاد ان 1 سور ان 2 دخلنا هنا لهاد بين قوسين دخلنا غتولي عندنا هي A1 O1 حيت غتختزل هادي مع هادي بلوس O1 O2 فوا N1 sur N2 هادشي اللي عندنا هنا دونك تتساوي لينا هي A1 O2 إلا بين هادو حنا شنو كنعرفو على سميتو حنا شنو تنعرفو على سميتو باردون إلا دخلنا في A1 O1 دخلنا ما بيناتهم O2 عندنا هي A1 O2 بلوس O2 O1 من خلال العلاقة ديال شارل ياك بلوس هاد لو تيرم هذا كامل هو اللي غادي نجيو نحطو هنا O1 O2 فوا N1 sur N الوغ دابا نبداو نسامبليفيو شويه عندنا هنا كتساوي لنا A1 O2 نفس داكشي حطينا غير قلبنا هادي O1 مع O2 قلبناهم بدينا ب O2 عاد O1 دونك درنا هنا بلاصة البلوس درنا موان الوغ هنا غادي تبان لنا ان O2 O1 نقدروا نعملوه بها غادي نجيو هنا نحطو هاد A1 O2 بلوس O2 O1 عامل فاكتور لهاد 1 بلوس N1 sur N2 avec N1 généralement هو 1 تنعتبرو N1 هو لاغ هو واحد دونك هنا عندنا واحد ها هي هادشي نفس لو تيرم هنا بلاص N1 حطينا هاد لو 1 الوغ غادي نجيو نخرجو هاد لو تيرم هذا اللي هو O1 O2 عامل لي 1 موان 1 sur N2 ديناه للطرف الاخر دونك خصنا نعطيو موان ولكن قلبنا كنا هنا بادين O2 O1 هنا بدينا ب O1 O2 قلبنا دونك بقى بلوس غيبقى لنا في هاد الطرف هذا ان A1 هادي غتمشي للجهه الاخرى شنو جات عندنا عندنا هي O2 A3 قلبناها دونك هنا كانت بلوس غنديوها للطرف الاخر تعود موان ولكن درنا لانفيرسيون في الداخل ديالها دونك بقات لينا بلوس دونك بهادو باغ ليكواسيون شارل نقدروا نخرجوا ان هذه هي A1 A3 ونكونوا خرجنا ان A1 A3 كتساوي لنا O1 O2 عامل لي واحد ناقص واحد على N2 افيك كما قلنا في الاول ان او ليبيسور هو O1 O2 هو O1 فيغ O2 ركزوا على الفالور الجبريك دونك هنا غنحطو او ونكونوا لقينا لا فورمول ديالنا كنقلبوا عليها سي بون وبغيت نقول لكم هنا انه بالنسبه للغرونديسمون بالنسبه لامون فاس باراليل ديما تيساوي لنا واحد غادي غتاخدوها هكذا غرونديسمون غتمشيو تطبقوها غتلقاو ان ديما تيساوي لنا الغرونديسمون بالنسبه لامون فاس باراليل تيساوي لنا واحد